السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفه جديده في قناه كوزينا اونصامبل. معكم ايمان من وجده. اليوم غادي نديرو واحد الكيش بالصومون لي زيبينار. دونك غادي نبداو دابا ان شاء الله نقدم لكم لي زانغريديون. دونك بور لا بات بريزي غادي خصنا 250 غرام 250 غرام ديال لا فارين. غيخصنا الزبده تقريبا شي 125 غرام ديال الزبده. غيخصنا بيضه، الملحه، وغيخصنا واحد شويه ديال العطريه الا بغينا ناروماتيزيو هاد لاباط ديالنا. غيخصنا بيضه، وغيخصنا واحد الكويس ديال الماء الا ما تجمعاتلناش لاباط بديك البيضه. الوغ دابا غادي نديرو لا فارين. غنديرو في قلب منها شويه ديال الملحه، تقريبا واحد راس ديال المعلقه ديال الملحه. انا نبغي ندير شويه ديال العطريه بوغ ايبيسي هذيك لاباط باش ما تكونش غير عاديه. دابا نزيد عليها الزبده. من بعد غادي نبدا نخدم ديك لاباط ديالي. غادي نخدمها غير بصباعي حتى ما تبقاش الزبده كتبان. غنحاول ندخل كاع ديك لافارين ندخل فيها الزبده حتى ما يبقى لناش حتى شي شويه ديال. المهم الزبده خصها تكون في حراره المطبخ، يعني ا تمبيراتور امبيونط. دونك فوالا هكا غادي نخدمها غير بصباعي. دونك غادي نبقى هكذا حتى ندخل كاع الزبده ندخلها في لافارين. الوغ دابا هي دخلت لنا، ما بقات لنا حتى شي شويه ديال لافارين بوحدو. دونك كاع الزبده كاع لافارين تلبسات لنا بالزبده. دونك دابا غادي نهرس فيها واحد البيضه. اللي بغى يدير غير الصفار ديال البيض، انا ما كنبغيش داك البياض يبقى ضايع ليا، دونك كندير تقريبا فوالا. دونك دابا غادي نحاول ما نخلطش بيدي، غادي نخلط غير بلا سباتول. غادي نشوف الا ما تجمعات لياش نزيد لها داك شويه ديال الماء، تقريبا 25 مليلتر. دونك غادي نكمل التخلاط وغادي نرجع معكم فاش نشكلوا الكره. فوالا انا ما احتاجيتش الماء باش نجمع الكره ديالي. دونك هي تجمعات لي بوحدها غير داك البيضه. دونك دابا غنلويها في فيلم اليمونتير ونديرها في الثلاجه واحد نص ساعه على ما نخدموا انا وياكم المقادير اللي غادي نعمروا بهم الكيش ديالنا. الوغ دابا غادي ندوزو للعماره ديال الكيش ديالنا. غنحتاجو شويه ديال لي زيبينار، شويه ديال الصومون، لا كريم ليكيد. دونك تقريبا واحد كاس ونص، زلاف انا عندي زليفه، جوج البيضات، برويه مقطعه، و1 كوب ديال القزبر المعدنوس، فخوماج حمر محكوك، مليحه، بزار وثومه وزويته بلديه. دونك دابا غندوزو نطيبوا هاد المقادير ديالنا. في المقيله غادي ندير الزيت البلديه، فوالا. دونك المقله راها سخونه. دونك غادي ندير داك البرويه ديالي، فوالا. غنزيد الملحه، الزبال، وندير شويه ديال الثومه بودر. تقدروا ديروا الثومه طريه، فوالا. دونك نخلط. دونك من بعد ما يهبط ليا البرو غادي ندير الصومون و لي زيتونار معاه.
فوالا دونك هادشي غتهبط غنزيد عليها المقادير. هو البرو ديالي طاب وتحمر شي شويه. دونك دابا غنزيد له لي زيتونات و الطماط. فوالا نخلط دونك من بعد ما غادي يدخل لي الطياب الطماط غير يبدا لا كولوراسيون ديالو تبدل ونزيد له لي زيتون. دونك دابا غادي نخلو البيض مزيان هادشي. ريحتو زوينه. دونك اون فوا يطيب لنا هادشي مزيان غنطفيو عليه ونخليوه يبرد باش نديروه للعماره ديالنا. دونك ها هي لاباط جبدتها من الثلاجه. غندير لها لا فارين ونبدا باش نبدا نسرحها. دونك لاباط ندير لها هكا فوالا وعاد ديك الساعات نبدا نطلق فيها. دونك حنا غادي نطلقها ونرجع باش نديروها في المول ديالها. قالت لي كامله. دونك باش ما غاديش تهرس ليا لاباط غادي نديرها غادي نبقى نروليها على هاد لو غولو هذا هكا. فوالا ناخذ لو مول ديالي وغادي نبدا نطلق عليه لاباط ديالي. دابا غادي نغسلو مزيان ونرجعو باش نقول لكم الطريقه ديالنا. المول ديالنا غادي نديرو بيض ثقوب غير شي شويه ديال التقابي باش ما تنفخلناش لاباط، لان باش مني نطيبوها ما تهبطلناش لا كريم وتضيع لنا لاباط. دونك دابا غندخلوها الفران على تقريبا 180 درجه ونشعلوه غير الفوق ماشي لتحت حتى نبغيو نديرو لا فارس. عاد ديك الساعات نشعلو من التحت ونخليوها طيب. دابا غادي ناخذوا البيضات ديالنا نديرو فيهم شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار نخلطهم. فوالا دونك بعد ما تطرب غنزيد له لا كريم ليكيد. فوالا دونك هي انا هنايا درت لاباط ديالي طابت غير من الفوق. يلا بدات كيدخلها الطياب من الفوق باش نخوي فيها نعمرها بلا فارس ديالي. دونك هنا غادي ندير شويه ديال الفرماج وغناخذ لا فارس ديالي وغنبدا نعمر. دونك غادي نعمرها حتى نساليها الفرماج على داك لا كريم وخويته في الكيش. دابا غادي ندخلوه يطيب على 180 درجه حتى يطيب لنا
لا كريم كلها وتنشف داك البيض ديال الصومون، ديال الكيش ديال الصومون ولا لي زيبينار. نتمنى انه الوصفه تعجبكم، والى اللقاء الى فرصه مقبله ان شاء الله.